الفيلم حملة إطعام الطعام على النازحين في جنوب قطاع غزة في خان يونس، تبرع كريم لجمعية الفلاح الإسلامي من باكستان. شكرا الله وجزاكم. نرجع يوما إلى حينا ونغرق في دافئات المنى، سنرجع مهما يمر الزمان وتنأى المسافات ما بيننا، وتنأى المسافات ما بيننا. فيا قلب مهلا ولا ترتمي على درب عوداتنا موهنا، يعز علينا غدا أن تعود رفوف طيوري ونحن هنا، رفوف طيوري ونحن هنا. هنالك عند التلال تلال تنام وتصحو على عهدنا، وناس هم الحب أيامهم هدوء انتظار شجي الغنى، هدوء انتظار شجي الغنى.